السلام عليكم اخوان. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم في هذا الفيديو غادي نشوفوا ديجوكتور ديفيرونسييل. وشنو هو ديجوكتور ديفيرونسييل؟ هو واحد لاباري ميكانيك يلجو ان رول دو لا بروتيكسيون دي بيرسون كونتر لي كونتاكت انديريكت. بمعنى شنو هما لي كونتاكت انديريكت؟ يعني لا بيرسون مني كيتوش في لا ماشين في لا كاركاس ديالو، يعني كيضربو الضو، يعني كاين واحد كورو دو فويت، يعني شي فاز كيقيس لا كاركاس ديالو. وهادشي جاي من ديفو ديال لي زولمون. كيكون ديفو يعني شي فاز كيقيس لا كاركاس سوا في الموتور ولا في الكوفري ولا في شي بلاصه كيقيس لا كاركاس. وكيكون لا كاركاس ديال لا ماشين كلها ضو غير يقيسها بنادم. كيكون كيفوت فيه واحد لوكورو في لوكور ديالو اللي ما كيسيبورتيهش، ولهذا خصنا نديرو ديجوكتور ديفيرونسييل باش نبروتيجيو راسنا. غادي نحاولو نديرو واحد بتي شيما، غادي نسمو واحد لا بيرسون كيتوشي في لا كاركاس، نشوفو لوكورو فين غيفوت، واش في لاطير ولا يفوت فيه حتى هو. عندنا لا فاز نوتر، غادي نسمو لا ماشين، غادي نديرو ديجوكتور ديفيرونسييل بيبولير. لا فاز نوتر غادي نديرو واحد الريزيستونس مثلا لداخل. دابا هي هادي ديما لا كاركاس كنليوها لاطير هكذا. مثلا يكون عندنا ديفو ديزولمون هنايا، هاد لا فاز هذا نوتر، يكون ديفو ديزولمون هنايا من هاد لا فاز كتقيس مع الشاسي، يعني هذا كورو دو فويت. يعني دابا لو كورو اللي غادي يدخل من لا فاز، مثلا نفترضوا دخلت 10 امبير، هاد لا ماشين كتطلب 10 امبير، غادي توصل لهنا، غادي تقسم شويه، غادي يمشي لاطير، يمشي لاطير شويه، غادي يولي في النوتر. مثلا في هذا 10 امبير غادي تقسم هنايا، مثلا نفترضوا هنايا غادي نديرو 1 امبير اللي غادي تمشي لاطير، و9 غادي تولي النوتر، 9 امبير غادي تولي النوتر. في هاد الحاله الى لا بيرسون قاس هاد لا كاركاس غادي يفوت فيه حتى هو الضو. غادي نسمو هنايا لا بيرسون عنده واحد ريزيستونس هي ار، هو كيتوشي في لا كاركاس. دابا حتى هو لا بيرسون لي لاطير حتى هو عاوتاني لي لاطير، لو كورو عاود حتى هو لي لاطير. دابا هو غادي يفوت فيه واحد النسبة قليلة حيت عنده ريزيستونس، عنده ريزيستونس كتقاوم داك لو كورو ما يفوتش. وكما كنعرفوا لو كورو دائما كيختار طريق السهله اللي هادي، يفوت كابل ديال النوتر كيمشي لاطير، حيت هنا ما عندوش شي ريزيستونس كتريزيستي داك لو كورو، كما لا بيرسون هنا عنده ريزيستونس. واخا هاد لا بيرسون عنده ريزيستونس، هادشي ما كيعنيش انه ما يفوتش فيه لو كورو، غادي يفوت فيه واحد النسبه ديال لو كورو غير قليله، حيت لو كورو دو فويت غادي يفوت من هنايا فهذا كابل ديال لاطير، ولكن واحد النسبه قليله غادي تفوت فيه. وإلا كانت كبيره يعني كتقتل الشخص، يعني الا فات فيه غادي تقتلو، يعني غادي راه اون دونجي في هاد الحاله هادي. يعني خصنا نديرو ديجوكتور ديفيرونسييل اللي خص يقطع اون فوا يكورو كورو دو فويت اللي جاي من ديفو ديزولمون، خص يتقطع ديجوكتور ديال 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 لا ماشين. هكذا نكونو بروتوجين راسنا. بالنسبه لا بيرسون ملي كيتوشي في لا كاركاس كتسمى كونتاكت انديريكت، وملي كيتوشي في لا فاز ديريكت كتسمى ديريكت. دابا غادي نديرو واحد بتي شيما نشوفو ديجوكتور ديفيرونسييل كي داير لداخل، كيفاش فونكسيونمون ديالو. ديجوكتور ديفيرونسييل هو كيعتمد على سيركوي مانيتيك،
كيتسمى ترانسفورماتور تورويدال. غادي نرسموه. هذا تور مانيتيك فيه لي بوبين. هنايا 3 ديال لي سبير، حتى هنايا كيكونوا 3 ديال لي سبير. هذا لي زونطري ديال ديجوكتور. هادو لي سورتي لي هما هادو كيمشيو لا ماشين. حنايا درنا اكزومبل ريزيستونس هنا. و هاد التومانيتيك فيه واحد لابوبين ديال ديتيكسيون. هذا تو مانيتيك. هذا لي بوبين ديال بوبيناج ديال برانسيبال ديال لي كيفوت فيهم الكور ديال لا ماشين. هنا واحد لابوبين ديال ديتيكسيون. هنايا هادي ملي كيكون كورو لو فويت يعني كيكون ديكالاج هنايا في لومبير. مثلا قلنا هنايا كتدخل 10 امبير، 10 امبير، وقلنا واحد كيمشي لفويت وكتبقى 9، كتولي 9 امبير. في هاد الحالة هادي كيكري واحد الشو مانيتيك هنايا في هاد السيركوي مانيتيك. هذا بلوتو مانيتيك كيكري واحد لو شو مانيتيك. وهاد لابوبين كتكري لا طونسيون ملي كيكون شو مانيتيك، وكتاليمونتي واحد لابوبين باش تاطيري هاد لي كونتاكت. هاد لابوبين هاد لا طونسيون اللي كتكريا من فهاد لابوبين كتاليمونتي هاد الرولي هذا كيأطيري هاد لي كونتاكت هادو. وهاد لي كونتاكت كاين واحد ليزو ميكانيك كيتحلو في مره واحده وكيتسدو في مره واحده. هادي لي بوبين ديديكسيون. بوبين ديتيكسيون. هذا كيمشي لسميتو ريسيبتور. لا كاركاس دائما ملي لاطير. الرولي ديتيكسيون. هادشي اللي كاين في ديجوكتور ديفيرونسييل. وكاين واحد السيركوي صغير، سيركوي دو تيست. ديجوكتور ديفيرونسييل دائما كتكون فيهم تيست. داك السيركوي كناخدو من هنايا، نديرو واحد الريزيستونس باش ما يتفراش هاد لو بوطون بوسوا. هذا لو بوطون بوسوا وكنلصقوه مع هاد لافاز هنا بحال في هاد الحاله بحال درنا كور سيركوي. لصقنا هاد قلنا لافاز لصقناه مع نوتر. هنا كاين كور كونيكسيون بحال درنا كور سيركوي. يعني باش نديرو تيست واش خدام ولا لا. هاد التيست خص دار كل 6 شهور نورمالمون باش بقى تفيريفي واش خدام ولا خسر. نو سيركوي ا بروتيجي.
درنا له ديجوكتور ديفيرونسييل. وهنايا خص يكونوا لا ميم لي سبير. هنايا مثلا درنا 3 سبير، حتى هنايا 3 سبير. دابا غادي نتكلموا على لي كاركتيرستيك ديال الديجوكتور. كيفاش كنختاروا ديجوكتور؟ اولا خصنا نشوفوا الكاليبر اللي غنختاروا عليه الموتور. كاليبر يعني نومينال كنختاروا الكاليبر وكنختاروا لاتونسيون. وكنختاروا شحال من بول، واش بحال هذا ببول يا فاز نوتر بول. وكنختاروا اي دلتا لا سونسيبيليتي ديال الديجونكتور، واش يتقطع مثلا الكور دو فويت يحس به 500 ملي امبير ولا 300 باش يقطع، باش كيتقطع. بحال هاد كونتاكت بحال هاد الديفو هذا، هاد لافويت الا كان قبل ما يوصل 1 امبير، مثلا 500 ملي امبير كيتقطع. هنايا سونسيبيليتي ديال الديجوكتور. بحال هادوك اللي عندنا في الدار فيهم 500 ملي امبير. وهادوك اللي كنديرو مثلا لي ماشينا لافي ولا شوفودو كتكون فيهم 0.30 امبير وقيلا 0.30 امبير. يعني ديفو ديزولمون كورو دو فويت غير يوصل 0.30 امبير غادي يديكلونشا ديجوكتور. يعني غادي يكون شو مانيتيك هنايا، هاد لي بوبين غادي تاليمونطا، غادي تكري واحد لا طونسيون، لا بوبين تاليمونطا غادي تاطيري هاد لي كونتاكت يتحلو. المهم غادي نحاولوا نرسمو السامبول ديالو ديال لي كونتاكت. كاين شي ديجوكتورات فيهم مانيتو تيرميك بحال هذا، غادي نديرو بيبولير. هذا هو السامبول ديالو، مانيتيك تيرميك. هذا ديجوكتور ديفيرونسييل، هاد لي كونتاكت كيتحلو ملي كيكون ديفو. وكاين شي وحدين النوتر كيمشي ديريكت، هادوك كيكون في سميتو ديجوكتور مونوفازي. نديرو تريبولير. هذا هو ديجوكتور ديفيرونسييل. كاين واحد ليزون ميكانيك ديال هاد لي كونتاكت، تحلوه مره واحده تسدوه مره واحده. هذا هو السامبول ديالو. هذا مانيتيك، هذا تيرميك. هادشي اللي كان في ديجوكتور ديفيرونسييل. وإلا كاين شي سؤال مرحبا ديرو في كومونتير غادي نجاوبكم.